السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله الفيديو بتاعنا كده اعاده تدوير. هنعمل افكار حلوه جدا جدا من العلب بتاعه الادويه دي. طبعا عارفين العلب دي بتكون بلاستيك كده. جمعت منها شويه عشان خاطر اعمل معاكم افكار النهارده، كلها افكار حلوه وجديده وكمان مفيده جدا. يا رب الفيديو يعجبكم. ما تنسوش طبعا حطوا لايك على الفيديو وكمان اشتركوا في القناه، وتعالي بينا نشوف اول فكره. اول حاجه بقى هعملها في الافكار بتاعتنا، لازم طبعا اخد العلب دي واشيل الورقه اللي عليها دي كلها. وكمان طبعا هنغسلها كويس جدا من جوه ومن بره وننضفها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هي الورقه بصراحه بتتشال معايا بسهوله خالص. طبعا الوانها جميله، واللي عجبني فيها الوانها كلها الوانها حلوه جدا بقى كده، اورنج واخضر والازرق ده احلى لون عجبني جدا. فطبعا هبتدي ان انا انضفها بالشكل ده واشيل من عليها الورق كله واغسلها وانشفها كويس جدا جدا من جوه ومن بره. بعد كده سخنت معايا سكينه كده على البوتاجاز علشان خاطر تساعدني ان انا اقدر اشيل الرقبه بتاعه الازازه بتاعه العلب دي كده كلها، مش هكون محتاجاها بس اخليها برضو ما ترميهاش، هنعمل بيها فكره في الفيديو بتاعنا. هبتدي ان انا اشيل رقبه الازازه بالشكل ده، وهنسوي طبعا الاطراف بالمقص ونظبطها كده علشان ما تبقاش بتجرح او ما يبقاش فيها اي سن او حاجه، وممكن بالولاعه كده تمشي عليها بحيث زي ما بقولك ما يكونش فيها اي بروز او اي سنون. ده كده شكلهم بعد ما قصيت كل رقبة الازازة بتاعتهم. هاجي كده دلوقتي واعمل لها تزيين بسيط خالص. مش هغطي على اللون بتاعها لان اللون بتاعها شكله حلو. فهبتدي ان انا اجيب شريط ساتان بالشكل ده وهحطه كده على الاطراف بتاعة العلبة. فاول فكرة معايا هستخدم فيها الاربع علب دول اللي هم الالوان بتاعتهم يعني مختلفة كده او زي بعض. خدت 2 من كل لون. هنزين الاطراف بالشكل ده. حابه تضيفي اضافه تانية زي ما انتي عايزه، يعني انا بديكي الفكره الاساسيه وانتي اعملي. بعد كده هبتدي ان انا اثبتهم في بعض بالطريقه دي كده من الجنب، هنلزقهم في بعض بمسدس الشمع وبحيث يبقى شكلهم واخد كيرف كده شويه. بعد كده معايا دلوقتي قطعه كده من الفوم قصيتها شكل دايره، وبعدين الدايره دي حطيت فيها دايرتين تاني صغيرين لونهم ابيض، وبعدين عليهم هحط نقطتين صغيرين لونهم اسود كاني بعمل عينين. هنعمل زي رسمة كده او شكل حلو جدا كده للاطفال. بعد كده عملت زي قرنين كده صغيرين كأني بعمل عارفين شكل مثلا نملة او شكل دودة. وبعدين هجيب القلم بتاعي الماركر وهعمل بقى، هنكمل بقية الرسمة بتاعتنا. عملت رموش، هعمل مناخير، هعمل بق ليها كده شكلها. بعد كده هثبت الرسمة دي او الوش ده على اول كوباية عملناها مسدس الشمع. ودلوقتي مجهزة معايا 6 دوائر صغيرة لونهم اسود من الفوم ده كان بيلزق، فهبتدي ان انا اشيل الورقة اللي عليها وهلزقهم كده على كل كوباية. من تحت هنحط 2 كأنها يعني زي الرجلين كده بتاعت النملة او بتاعت الدودة، يعني هي تمشي الاتنين بصراحة، يعني شكلها يجي على الاتنين، نملة ماشي ودودة ماشي برضو. فهبتدي ان انا اثبتهم بالشكل ده. وكده عملنا منظم بسيط جدا، بصوا شكله حلو خالص، ما لعبناش فيه كتير، ما غيرناش في شكله كتير، حطينا بس كده اضافات بسيطه خالص واكتفينا بالالوان بتاعته اللي هي حلوه اصلا، وعملناه منظم كده للاقلام اتحط على المكتب، شكله جميل خالص وبسيط جدا جدا. ودي كده اول فكره معانا من العلب بتاعت الادويه. لو عجبتك اول فكره حطي لايك على الفيديو وبصي بقى الفكره التانية تحفه. معايا العلبه التانية او الفكره التانية من علبه كده كان لونها ابيض. شلت طبعا الورقه اللي عليها ونضفتها كويس، وكمان شلت رقبه الازازه خالص، خليتها عامله زي كوبايه كده عاديه. برضو مش هغير في شكلها كتير علشان برضو عاجبني لونها الابيض ده. جبت معايا الغيره، ده الغيره بتاعي اللي بستخدمه اسمه اوكي، وجبت كمان سولوتيب، وهبتدي ان انا احدد كده او احط كده قطع من السولوتيب بالشكل ده. بعد كده هاخد من علبة الغيرة بتاعتي كده يعني الغيرة مركزة بدون تخفيف، هاخد منها حتة وهبتدي ان انا افردها كويس جدا تبقى طبقة رقيقة كده على العلبة. بعد كده طبعا معايا دلوقتي جليتر. الجليتر ده ازازة كده على بعضها بجيبها من المكتبة. هبتدي ان انا ارش، وطبعا كل اللي بيقع مني ده هبتدي برضو بعد كده ان انا المه وارجعه تاني في الازازة. بعد كده بسيبها تنشف وبحط عليها تاني طبقة من الغيرة، وبكرر تاني الحركة اللي انا عملتها دلوقتي، بحط تاني طبقة من الجليتر وبعدين طبقة من الغيرة بحيث ان يبقى شكلها مفهوش فراغات، مفهوش يبقى شكلها يعني حلوة كده ومظبوطة. بعد طبعا ما بتنشف دلوقتي شكلها كده بعد ما نشفت. سيبيها في البلكونه كده تنشف براحتها، او حطيها كده قصاد مثلا شباك اي حاجه تطلع عليها هوا بحيث ان هي تنشف كويس. بعد كده هشيل ان عليها السلوتيب بحيث بقى يدينا شكلها متناسق مرتب كده مظبوط، مفيش جليتر طالع فوق ونازل تحت وكده، يعني دي طبعا يعني الفكره من ان احنا حطينا السلوتيب.
ودي كده هحولها بقى لفازة من الورد الصناعي. طبعا احنا كنا عاملين مع بعض من ورق الفوم. الفكرة دي كنت عاملاها معاكم من قريب في فيديو قريب. جبت بقى كده الوردة اللي انا كنت عاملاها وحطيتها، وممكن كمان احط الوردة التانية دي برضو. كل الحاجات دي كنا عاملينها مع بعض. اي واحدة كده بقى تعجبك حطيها، شكلهم من الاتنين حلو بصراحة. اختاروا كده معايا واحدة اثبتها واخليها محطوطة في العلبة. حولناها لفازة جميلة جدا، بسيطة جدا، سهلة جدا جدا زي ما انتم شايفين. يا رب تكون الفكرة دي عجبتكم. حطوا لايك على الفيديو لو الفكرة دي كمان عجبتكم. الفكرة التالتة اللي معايا هستخدم فيها الازازة اللي لونها لبني او ازرق دي. ومعايا دلوقتي كده خيط من الخيش، هبتدي ان انا الفه حوالين الازازة بس مش كلها عشان ما اغطيش برضو على لونها. لونها حلو جدا، فهبتدي ان انا الف كده على تقريبا ربعها كده التحتاني، وهنثبت بمسدس الشمع اللي معانا. بعد كده كمان هحط على الجزء اللي فوق ده على رقبة الازازة. طبعا زي ما انتوا خدتوا بالكم كده انا ما شلتش رقبة الازازة في الفكرة دي. وبرده هنلف عليها من الخيط الخيش بشكل عشوائي كده، وبعدين طبعا بنثبت بمسدس الشمع. بعد كده جبت برواز. البرواز ده كان قديم ومكسور من الظهر كده، ما كنتش بستخدمه، فابتديت ان انا افكه بالشكل ده. وجبت معايا كرتونه قطعتها على نفس مقاس البرواز، وبعدين فتحت لها فتحتين كده. وهنيجي على الازازه بتاعتنا هنعمل فيها عقده بالقماش بتاع الخيش، قصدي الخيط بتاع الخيش، وبعدين هنربطها بالشكل ده وهنعملها عقده من الظهر بحيث تبقى الازازه مربوطه وماسكه معانا في قطعه الكرتون دي. دلوقتي هبتدي ان انا اثبت قطعة الكرتون، وبعدين هدخل بقى كل الخيط وهرجع البرواز زي ما كان بالشكل ده كده. طبعا ده شكله كده هيكون زي يعني برواز ديكوري كده، شكل ديكوري. تقدر تحطي فيه وردة، او ممكن كمان تحطي فيه ورد طبيعي وتزودي بقى مية من تحت، يعني مش ورد صناعي بس، ممكن يعني تستغليها بالشكل ده. وهتعلقيها بقى، ممكن تعلقيها في بلكونة تديكي برضو ديكور حلو. ممكن تعلقيها على باب، اي باب عندك. انا بصوا هوريكم طبعا شكلها بعد ما علقتها هنا كده عندي على الباب. شكلها جميل جدا في ظهر الباب كده، مدي برضو شكل حلو وديكور كده حلو ومختلف وشكله جميل. عامل كده زي الديكورات اللي بنشوفها في المواقع الاجنبيه. طبعا انا ملزقاها بلزق دبل فيس لان هي اصلا خفيفه، وكمان العلبه خفيفه يعني. طبعا دي كده كانت تالت فكره معانا. تعالوا نشوف بقى الفكره الاخيره اللي معانا. طبعا انا في اول فكره قطعت كذا رقبه ازازه وقلت لكم ما ترموهاش، لسه هنكمل بيها افكار تانية. فجمعت كده رقبه ازازه واحده من اورنج دي، وسويت اطرافها كويس جدا بالسكينه. وجبت غطيين طبعا من الغطيان برضو بتاعه العلب بتاعه الدواء. هنثبت كده غطا من تحت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده بمسدس الشمع، في الحته اللي هي ما فيهاش لفه يعني. والغطا التاني هيبقى بيفتح ويقفل، بيلف كده عادي خالص. عملنا بصوا شكلها كده صغنطوطه، علبه صغنطوطه. ممكن طبعا كل رقب الازازه اللي معاكي ده تعملي بيه الفكره دي. حطيت كده هنا مثلا فيها الخاتم بتاعي، ممكن كمان تستخدميها استخدام تاني بقى حلو جدا هيعجبك قوي. ممكن تحطي فيها الفضه او الكوينز، يعني الفلوس كده اللي هي الفضه. تجمعي فيها كل الفلوس مثلا بتاعتك كده اللي بتبقى ضايعه طبعا في شنطتك، حطيها في علبه صغنونه كده وخليها في شنطتك. الفكره دي بقى جدا يعني حلوه جدا، لذيذه خالص وكمان عمليه. وبكده نكون بقى النهاردة عملنا مع بعض أفكار كلها حلوة جدا وبسيطة زي ما انتوا شايفين، وكمان يعني ليها استفادة مش أفكار كده وخلاص. يا رب الأفكار بتاعت النهاردة تكون عجبتكم. وطبعا عملنا مع بعض فازة جميلة كده بسيطة. ولو حابين تشوفوا بقى الزرع اللي احنا عملناه منها، هسيب لكم اللينكات بتاعه الزرع ده يعني في ان شاء الله في الديسكريبشن، عشان ترجعوا له لو حابين تعملوا زي. طبعا احنا عاملينه كله من ورق الفوم. عملنا كمان المقلمه الجميله دي، وعملنا كمان التابلو البسيط ده اللي ممكن تزيني بيه كده اي مكان. ممكن تعملي 2 3 جنب بعض من الازايز دي مع البراويز كده مثلا قديمه عندك، تقدري ان انت تزيني بيها كده اي حيطه فاضيه او باب. او بكده اكون خلصت معاكم الافكار بتاعت النهارده. يا رب الافكار تكون عجبتكم كلها. طبعا ما تنسوش تكتبوا لي رايكم ايه في الكومنتات، وايه اكتر فكره عجبتكم. وكمان حطي لايك على الفيديو لو كانت الافكار عجبتك، وكمان اشتركي في القناه لو كنت جديده معانا، وفعلي الجرس على العلامه بتاعه الكل عشان يوصلك كل الفيديوهات اللي بقدمها بعد كده. وان شاء الله اشوفكم فيديو جديد قريب جدا. مع السلامه.